المتابعين انك تعامليهم مثل ما بيعاملوك؟ انا ضد. انا ضد. هاي اسلوب حياتي اساسا. ضد. في احيانا اشخاص مثلا ما بريد احط عقلي بعقلهم، هي يعني ابسط مثال. وفي اشخاص انت اذا بدك تبرك تعاملهم مثل ما بعاملوك فانت ممكن تنزل لمستواهم. لانه انا وقت اعطي حدا وما يرد لي اياه رح ازعل، بس انا اذا بعطي كل حدا قد ما بيعطيني لا بزعل ولا بزعل. لا، انا بعاملهم باسلوبي انا، باخلاقي انا، بتربيتي انا، يعني هيك احسن، خليه يتعلموا مني. يا ريت اللي بحياتي يعاملوني مثل ما انا بعاملهم، بكون كتير رواق وتمام. مو لانه بشوف حالي منيح او لا، بس خلص يعني مثل ما يعني بقول لك مرحبا قل لي اهلين. اذا كان انسان سيء لازم انا اعامله بالسوء، اصبح انا سيء مثلي مثله، ما بيصير. انا بعامله باصلي. اكيد اكيد انا ضد هي الفكرة. الناس كل ما عاملتيهم بطريقة راقية وبالوقت اللي عم يعاملوك بطريقة سيئه، بيجي وقت تفقدي ثقتك بحالك. هي اول شغله. ثاني شغله والاهم، انه ما حدا بيستاهل اساسا، يعني اذا كانت ردة فعله سلبية اقول له اضحك وابتسم. منا بالمدينة الفاضلة يا جماعة لحتى ما نعامل الناس مثل ما بيعاملونا. انا مع انه نعاملهم اسوأ مما يعاملونا اذا كان سلبي الموضوع يعني.